essayer de voir comment on peut personnaliser un toast. Donc, il est possible de personnaliser une annonce, c'est-à-dire un toast. Il faut seulement définir un layout dans la partie layout. Donc, غير layout كتكتب تصاوب نتا واحد لو layout ديالك بحال كيف je vais faire هنا un petit rappel pour les listes personnalisées. فاش دوينا على لي ليست بيرسوناليزي ليست فيو بيرسوناليزي وجينا بغينا نخدموا هذا لو تي بي هذا، قلنا ان المرحله الاولى اللي كانت عندي هي انني كنصاوب واحد لايوت كي ريبريزونت اون لين. سي بون دونك كنت كنمشي هنا وكندير كندخل لهاد غاز ندخل لايوت ولا ندير اجوتي لايوت ريسورس فايل، ندخل ولا من الاول حتى من اب غدوز نفس الحاجه اجوتي لايوت ريسورس فايل. فهو كيعطيني واحد لو فيشي اكس ام ال اللي كنقدر انا كيكون عنده لو ديزاين ديالو اكس ام ال نخدم بلو كود اكس ام ال ولا بالديزاين باش نصاوب لو موديل سويتي ديال لا نوفيل لو نوفو اتم اللي غادي يكون عندنا في ليست فيو. بحال هنا كنا درنا واحد التكست فيو واحد الايماج فيو. دونك من بعد ملي كنصاوبوا هاد اللايوت ديالنا ولا لو موديل ديال لا لين كنحتاجوا اننا كنخدموا حنا عطيناها في لي زيتاب قلت لكم كنحتاجوا اننا كنخدموا اللايوت انفلاتر. علاش؟ حيت هاد اللايوت انفلاتر هو واحد لوبجي اللي غادي يقدر يخدم لينا لا ميثود انفليت، وهاد لا ميثود انفليت هي اللي عندنا حنا بها الغرض. علاش؟ حيت هاد لا ميثود انفليت هي اللي حنا عطيناها في لي زيتاب. فوالا هنا فاش تنكرييو نوتخ لايوت انفلاتر من بعد كنا خدينا هذاك اللايوت انفلاتر استغليناه باش نستخدموا لا ميثود انفليت هي باش نشدو حنايا هذيك لين اللي صوبنا ولا لو لايوت اللي صوبناه اللي درنا فيه لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لو نوفو ايتم في ليست فيو وكنحولوه. هو كان غير دوكيومون اكس ام ال كيتحول اون فيو. دونك هاد كونفيرت فيو لو تيب ديالها فيو. فهاد الانفليت الدور ديالها هي كتاخذ لك هذاك لو دوكيومون اكس ام ال وكت ديسيرياليزيه في لو كود جافا فديك لا فيو كتولي معروفه نقدروا حنايا تافيشا لينا في لاكتيفيتي اون كور. دونك هذا هو الهدف اللي دار على قبلو هذاك اللايوت انفلاتر. وانا هنايا كنعاود ناكد عليكم انني درت فيديو خاص بلايوت انفلاتر ما عندوش علاقه حتى مع الليست فيو هنا، حيت هذا الكور هذا شديت داك اللايوت انفلاتر وخدمت به في الليست فيو، فهو كان وسيله فقط باش نستغلوه نبيرسوناليزيو ليست فيو. لهذا انا بان ليا انني باش نفهم بعدا شنو هي ديك لايوت انفلاتر درت لكم واحد الفيديو خاص بها، غادي ترجعوا لاشين يوتيوب غتلقاوه تاع اشنا هو هاد لايوت انفلاتر ولا تيليق ولا فهمناه حنا دابا عندنا به الغرض فاش نبيرسوناليزيو فاش نبغيو نبيرسوناليزيو التوست ديالنا. دونك التوست حنا كنعرفوه هو واحد البوب اب اللي كتافيشا لتحت في لاكتيفيتي فيها ان ميساج. هذا سي بار ديفو. سي جامي حنا اون فو با لافيشاج بار ديفو بغينا نبدلو لو ستيل ديال هذاك لو لايوت اللي كيتافيشا بار ديفو، فكيس كون فا فير تو سامبلومون اون فا باسي بار ليتاب الاولى اللي هي لا كرياسيون ديال واحد لو لايوت بيرسوناليزي حنا اللي كنصاوبوه نديرو فيه لو ديزاين كون فو. و من بعد كان غادي نعطيو لو كود اللي غادي يستخدم لينا لايوت انفلاتر توجور، حيت حنا محتاجين الانفليت على قبل تشد لينا داك لو لايوت اللي غنكونوا صوبناه هو اكس ام ال يعني ديزيرياليزيه في كفيو حنا هنا سميناها فيو. ومن بعد غنخدموا باش هذيك لا فيو هي اللي غادي نعطيوها للتوست اللي غنصوبو. التوست نقولوا ليه لا فيو اللي تافيشا فيك، يعني الشكل ديالك اللي غادي يولي هو داكشي اللي عندك جاك من هذاك ليكزامبل اللي حنا اللي صوبنا ليه، فهكا ما غيبقاش يتافيشا داكشي اللي كان فيه بار ديفو. دونك بور بيرسوناليزي واحد لو لايوت واحد التوست قلنا ليتاب 1 هي انني غادي نصوب لايوت ديالي، يعني الشكل اللي بغيت انا داك التوست يتافيشي فيه كان يتافيشا فيه كنصوبو. باغ لا سويت كندوز لا راسين دو سو لايوت دوا افوار ان ايدونتيفيو، يعني هذاك اللاينر لايوت ولا الكونسترانت لايوت ولا داك الاول لا راسين ليليمون راسين في لو كود اكس ام ال خاص نديرو ليه ايدونتيفيو غنحتاجوه. مثلا درت لي انا ال-id qui est mentionné dans la création. donc كنديرلو واحد الاي دي ديالو. من بعد فاش غنمشي انا لو كود فين بغيت نافيشي هذاك
التوست كنكرييه باستخدام بعدا كندير واحد لاينر لايوت، حنا دابا عاد تعرفنا عليها، غنديرو جيت لاينر لايوت. من بعد غادي انا لهاد الانفلاتر اللي صوت اللي هو اوبجي من لا كلاس لاينر لايوت. الهدف ديالنا اننا بغينا نستخدموا لا ميثود انفليت اللي قلنا فاش تنعطيوها واحد لو دوكيمون اكس ام ال اللي هو عباره على لايوت اللي حنا يلاه صاوبناه، فهي غتشدو غديسيرياليزيه ليا غيتحول واحد لا فيو. دونك غادي ندير انفليت باش يتهز ليا داك لو كود اللي كان عندي اكس ام ال، داك الديزاين اللي صاوبت انا، وتعتبر فيو. فاش تعتبر فيو فنقدر انا من بعد نخدم به كما بغيت. دونك هنايا فاش الانفليت غتحتاج مني السميه ديال لو لايوت، وغتحتاج البارامتر الثاني اللي هو الاي دي ديال لا راسين ديالنا. هذيك لا راسين اللي صاوبنا غنحتاجو نديرو الاي دي ديالها هو ليليمون الثاني اللي عندي، وغادي ندير ليها هنا واحد الكاست حيت البارامتر الثاني ديال الانفليت غيخصو يكون فيو جروب. سي بون. دونك المهم غيوقع لينا بروبليم حنا دو كاست، ومن بعد حنا اون شونج سولون داك الميساج اللي كيطلع لينا ديرور. هنا فاش دابا هاد لي دو لين يلا عطاوني صوبت اللايوت ديالي اللي هو داكشي اللي كاين عندي في لو كود اكس ام ال. سي بون. لا فيو اللي جات انطلاقا من استخدام ديال لا ميثود انفليت اللي هزات لينا لو كود اللي كاين عندي في لو لايوت اكس ام ال وحولاتو لواحد لا فيو اللي دابا نقدروا نجيو نخدموها في هاد التوست هذا. دونك ابري كنستخدم لا كلاس توست اللي عندي باغ ديفو بور كريي واحد توست عادي. من بعد هنا انا كرييت لو توست، انا هنا نيو يعني كنكرييه، ما كنخدموش بالشكل البسيط اللي كنديروه. كندير نبدا نعطيه لا دوغي اللي بغيت، لا دوراسيون نعطيه لون ولا شورت، وكان سيت فيو. حنا اهم حاجه هنا سيت فيو باش تنقول له لا فيو ديالك اللي غتكون يعني الشكل ديالك كيفاش تافيشا غيجي انطلاقا من هاد لا فيو اللي عندنا اللي هي اللي صوبناها حنا انطلاقا من لو لايوت كنا ديفيني في الاول ديال هاد لا بارتي هادي. سي بون. اون فوا حنايا لو توست ديالنا عطيناه الفيو اللي غيتافيشا بها، فصافي تنبقاو نجيو نافيشيو نديرو بوين شو باش يتافيشا. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للبيرسوناليزاسيون. انايا هنايا صافي. دونك اون فا فير ان اكزامبل كريي ان توست بيرسوناليزي. دونك غنحاولوا اننا نصاوبوا واحد لو توست بيرسوناليزي. utiliser le toast pour afficher les informations enregistrées dans une zone de texte. يعني بغيت انايا ندير واحد الايديت تكست فاش كيكتب فيها شي واحد شي حاجه تيتافيشي ليا في التوست، وهذاك لو توست بغيناه يكون ان بو بيرسوناليزي نبدلو فيه شي حاجه. انا هنا غنعطيكم اكزامبل ديال انني نبدل غير اللون و يعني خدمت بتكست فيونيت اللون و سميتها سايز يعني لا تاي ديال l'écriture. Donc toast personnalisé. ها هو ليكزامبل. هنا غادي نمشي نكري واحد الاكتيفيتي جديده غتكون امتي كما ديما، غادي نسميها مثلا انا تيستي ولا توست بيرسوناليزي. كنعزل كل حاجه في اكتيفيتي وحده باش تنجرب، يعني كنلقى في الاخر لي زيكزامبل عندي مقسمين. دونك قلنا المرحله الاولى هي انني كنمشي نكري لو لايوت اللي بغيت. دونك كندير نيو، كنختار لايوت ريسورس فايل، كنسميه اللي بغيت. هنايا الاسماء خصهم يكونوا مينيسكول كما كتشوفوا. اون فوا كنكتب بالماجيسكول كيطلع ايرور. فوالا هاد لو لايوت هنايا عندي يا اما نخدمو بالديزاين ولا التكست. انا هنايا في الاول هزيت بوطون، من بعد حيدتو غنخليه لكم نتوما ديروه لينا في ان تي بي. هو سي لا ميم شوز بحال بوطون بحال كلشي. خليت انا غير نفس درت تكست فيو غنعطيها الاي دي وانا غنبدل فيها في لي كولور باش نشوف فريمون واش هذاك لو توست بيرسوناليزا ولا لا. دونك سميت ليها الاي دي تاع اكس تي، وغنمشي ليها لي تكست سايز لا بروبريتي تكست سايز. فوالا هذه هي اللي فيها لا تاي ديال الكتابه. و تكست كولور هذه هي الكولور في السي اس اس، يعني هي اللون ديال الخط. دونك غنقول ان لو تكست غيكون مكتوب اون روج، وغنمشي لاينر لايوت ما نخليهش هكا طويل، ما كاينلاش ياخذ هذاك السباس كامل. سيتادير غادي ناخذ ليه الهاي ديالو نديرو وراب كونتنت يعني تنقول له خذ القياس اللي غيقدك. الا درتي ليه ماتش بارنت يعني تتقول لي كياخذ المساحه اللي كاينه كلها. الا درتي ليه وراب كونتنت فكتقولي خذ غير الجهد اللي غيقدك. هنا مشيت للباك جراوند باش نعطي لاغيير بلون ديال التوست مبدله باك جراوند، اختاريت اللون. فوالا دونك هادشي اللي كاين.
انا صوبت دابا لو لايوت ديالي المرحله الاولى. غنمشي دابا لو كود ديال هذيك لاكتيفيتي فين بغيت انا نخدم على هذا، وغنحاول نكوبيي لو كود اللي عندكم اللي دابا دوينا عليه. دونك غادي ندير كوبي كولي. الحاجه اللي عطا خاصها الالت اونطري غندير الت اونطري. هنايا بالنسبه للايوت اللي غادي نجيب انا غنعطيه السميه اللي عطيته. دونك بوان انا لايوت ديالي سميتو اكزامبل توست اللي يلاه صوبناه. وهنايا غادي نخليو هاد لابارتي هادي مع داك الاي دي غادي نشوفو من بعد اشنو غنديرو فيه. دونك الاي دي هو نورمالمون قلنا ديال الغاسين. انا في الاول غندير ديال الزون دو تكست سافا با مارشي. هنا ما خصكش دير ديال الزون دو تكست. انا غادي نصححها جو سيبوز حيت اصلا باقي داك اللاينر لايوت الاول ما درت فيه والو. دونك غندوزهم في نفس السطر. ندوز في السطر غنخلي شتو دابا الا حيت لا كونفيرسيون تيعطيني خطا غنحتاج انني ندير لا كونفيرسيون. هنا فاش غنعاودو نقراو السؤال مزيان غادي يتعطى اولا الكور ديالنا اللي يلاه دوينا عليه غتشوفوا الخطا اللي درت هو ديال انني خاصني لاينر لايوت. هذا هو اللي كان لاغاسين الاول فيهم. لاغاسين هو اللي غنعطيه الاي دي مثلا سميتو ال ال. فانا هنايا غندير ال ال. فوالا دونك دابا صوبنا لا فيو سميناها لايوت. من بعد خديت لو كود اللي عندنا من بعد في السلايد درت له كوبي كولي وكرييت التوست ديالي. عطيتو اللايوت اللي اختاريت ليه انا كوم فيو باش يتافيشا. فوالا دونك سي تو. هنا كنحاول توجور انني ما نديرش لو كاست ولكن كيعطيني بروبليم. دونك هنا سي الكاست ضروري. فوالا غادي نمشي للمانيفيست نفيريفي واش الاكتيفيتي ديالها ديالي ما دايرش لها الانتنت فلتر. غادي نزيدو ليها مع في الاول نسيت ما كوشيتش هذيك لانشر. دونك غادي نجرب. هنا انا سرعت لكم باش تشوفوا. حنا دابا لحد الساعه غادي كنحتاجو ان تبان لينا واحد الاكتيفيتي يبان فيها واحد توست مختلف شويه على لي توست باغ ديفو. هذا هو لوبجيكتيف. يلا هادشي اللي درنا. نشوفوا فعلا شوفوا ردوا البال لتحت راه بان لتحت هو هذاك التكست فيو. دونك انا حيت التوست كيبان غير واخا درتي ليه لون في لا دوراسيون كيبان شويه وكيمشي. فهنا قلت غادي نمشي لاكتيفيتي ديالي نزيد فيها واحد لو بوطون باش فيما نورك عليه تيبان ليا التوست من جديد باش نفيريفي فريمون راه كاين واحد لو توست اللي هو بيرسوناليزي اللي ولا كيبان ليا او ليو ديتيليزي واحد لو توست عادي باغ ديفو. واخا هنايا ماشي شي بيرسوناليزاسيون زعما ما عندوش ان بون ديزاين وخلي التكست فيو نفسها ولكن غير بور تيستي راه نقدروا نخدموا من بعد على لي زوطخ. يعني نحط فيه بوطون ولا ايماج ولا اللي بغيت. هنا هاد لو بوطون غندير له الاي دي ديالو وغادي نمشي للكود جافا غادي نجيبو باستخدام لا ميثود او لا فونكسيون find view by id. فوالا دابا ملي غنجيبو غادي نابليكي عليه واحد لي كوتور ديال ليفينمون كليك. فوالا دونك هاد الكود اللي كنت حاطه ديريكتومون في اون كرييت غادي نحطو دابا في الكليك. يعني حتى تنكليكي على لو بوطون عاد يتافيشا ليا التوست. فوالا دونك غنكليكي شوفوا معايا التوست. فوالا تري بيان دونك كيبان لو توست. انا هنا ما مبدله فيه والو خليت التكست فيو غير اللون ديال ليكريتور داكشي اللي ديفينيتو شفتو كاين. يعني التوست بيرسوناليزي راه ترسم. دابا غندوزو للمرحله الثانيه ديال قالوا لينا ديروا واحد زول دو تكست في داكشي اللي كتبت فيها هو اللي طلع باين ليا في التوست. فهذه ايتاب
دونك غنهزو ماشي تكست فيو، غادي خصني نحيدها ونجيب ايديت بلان تكست، يعني ايديت تكست. وي توجور كنزيدو لي كونترينت. هادي غادي نحتاجو انني انا كنمشي نعطيها التكست. هنا ما خدمتش انا بتكست فيو لابيل، دونك كتبت فيها في وسطها نو افيشي. نقدروا نديروا واحد تكست فيو حداها باش نشرحوا شنو كنتادروا من ليوتيليزاتور يكتب. غنمشي لتكست سايز نبدل ليها لا تاي باش يتكتب ليا فوالا بخط كبير. وغنعطيها الاي دي. دونك غنمشي نخدم بها في الكود. غادي نجيبها باستخدام لا ميثود find view by id. فوالا وغادي نمشي نقول هذاك لو توست. حنا دابا هنا ردوا معايا البال، لوبجيكتيف ديالنا هو اننا بغينا التوست يولي كيافيشي ليا داكشي اللي تكتب في الزون دو تكست. دونك غنموديفي لو ميساج اللي تافيشا فيه. فهنا باش نموديفي فيه شي معلومه غنضطروا نجيبو لا فيو ديالو، ديك اللي حطينا في سيت فيو غادي نجيبها باستخدام لا ميثود العكسيه اللي هي get view. فاش جبت لا فيو اللي فيه غنكري واحد تكست فيو انا هنا، حيت انا عارفه بان التوست كيحتوي على تكست فيو، حيت انا اللي صوبت اللايوت. الا كنت دايره فيه شي بوطون عوض تكست فيو هنا غندير بوطون ولا داكشي اللي درت. دونك غندير توجور في عاد بوين في هي ديك الفيو ديالو بوين غنستخدم فايند فيو باي اي دي. دونك هادشي حنا درناه في ليست فيو بيرسوناليزي. كندير r.id وكنجيب السميه هذيك تي اكس تي. هذيك راه هي كما كتشوفوا هنايا هي الاي دي ديال الزون اللي حاطه انا في اللايوت جينيرال اللي غيتحط. تري بيان. دونك ملي جبتها دونك ميساج هذا هو داكشي اللي بغيتو يولي مكتوب ليا. فغندير له سيت تكست. اش غيتكتب فيه؟ غنكتب فيه الاو هي داكشي اللي كاين عندي في الزون دو تكست بوين غناخذ منها الجيت تكست ديالها لا داكشي اللي تكتب فيها. غنهز داكشي اللي تكتب في هذا الاو ونحطو في لو ميساج. دابا عاد غادي ندير بوين شو. الميساج كيمثل ليا ديك لا زون دو تكست اللي غتكون في التوست ديالنا بيرسوناليزي. فوالا دونك هنا غادي تشوفوا معايا انني غادي نمشي لا زون دو تكست نحاول نكتب فيها. مثلا درت فيها القراعي زينب. فاش غنكليكي فوالا دونك كيما شفتوا التوست ديالي راه بيرسوناليزي وتيتكتب فيه داكشي اللي تيكون في لا زون دو تكست. هنا غندير تي دي ام 201 و تي دي اي 203 يعني لي جروب اللي غادي يتبعوا معايا هاد لو كور اون لايف. و بيان سور راه كاينين لي زوطخ اللي كيتبعوه سور شين. نشوفوا دونك كيما تافيشات القراعي راه غادي تافيشاو. سي جوست ان تيست هنا. فوالا تري بيان.